بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ بتوحشوني. النهارده هعمل لكم تفريز الكرنب، بس انا هعمل كرنبايه واحده عشان ما اكترش عليكم الفيديو عشان ما تزهقوش مني، وانا هجيب الكرنب تاني واعمله. تعالى كده معايا يا محمد، جبنا كرنبايه اهي حلوه اهي. هنبدأ بقى بايه؟ تعملي كده بس ايه، خلي بالك عشان خاطر السكينه ما تنفتش من الناحيه التانية على ايدك حبيبتي. انا كنت ممكن قطعتها وكنت ممكن عملتها، بس انا لازم اوريك كل حاجه. بس بصي، قبل ما تقطعيها اغسليها، اشطفيها تحت الحنفيه عشان خاطر لو فيها تراب ولا فيها حاجه. هعملها لكم بطريقه النهارده، لو جايبه 10 كرنبات هيخلصوا في 10 دقايق. الطريقه اللي انا هعملها النهارده دي هتعجبكم، هتخليكم ما تزهقوش من الكرنب. هطلع دي كده اهي. بصي بقى، تعالى كده يا محمد. بصي يا حبيبتي، الميه بتغلي على النار. هتحطي، بصي، معلقه سكر كده ومعلقه كمون اهي، ولا ملح ولا حاجه. ده الكرنب اللي ايه، اللي هيتخزن، مش الكرنب اللي انتي هتاكليه، لا الكرنب اللي هيتخزن. بصي، لو الحله بتاعتك كبيره الاول هتطلعي الورق ده كده كده اهو اهو اهو. طلعي الورق ده كده اهو. انا غسلاها، انا غسلاها عشان متعرفيش هما بيحطوها على الارض في الطينه وهنا وهنا. تحطيها كده اهو كده، تحطيها كده اهو الاول، وتفضلي تمشي كده كده. انا بس ايه اهو. ماشي يا حبيبتي. سيبيها شويه كده، وبعدين تقلبيها الناحيه التانية. الورق انا هقلبها لكم، والورق هيطلع. انا مش عايزه اكتر عليكم، واول الورق ما هقلب الناحيه دي كده من تحت والاقي الورق طلع هوريهولكم عشان ما اكترش عليكم حبايبي. بصوا يا حبايبي، الورقه بتطلع اهي. طلعي من هنا، تحطي في الميه كده عشان ايه، تثبتي السوا اهو. بصوا اهو، تثبتي السوا كده، تحطيهم على بعض كده، تحطيهم كده. اوريكم انا ايه. بصوا، انا بس بقدر الامكان مش عايزه اكتر عليكم عشان ما بحبش حد يمل مني. بصي الورقه بتطلع لوحدها ازاي. اللي تلاقيها لسه سيبيها. انا هخلص كل الكرنبايه واوريكم هي بتتقطع ازاي. بس بصوا، انا بس بوريكم هي بتطلع بسهوله اهي. يعني تحطي في ميه ساقعه زي دي كده، الميه تسخن كوبايه وحطي ميه تاني. ما تحطيش في الميه ملح عشان الملح بيجلده. تيجي تسلقيه، تيجي تحشيه رز وتيجي تاكليه تلاقيه بيشد كده. حطي ملح، حطي سكر وكمون. بس الكمون بيضيع الغازات اللي في الكرنب، والسكر هو ده ماده مركزه، الماده اللي هي اللي بتخليه الماده المحافظه ليه. ماشي يا حبايبي. هخلص انا بقيت كل الكرنبايه وارجع لكم وانا بقطعه. بس تطلعي من السخونيه تحطي في الميه الساقعه عشان خاطر ما يستواش ويتهرى منك. ماشي يا حبيبتي. اخلص بقيه الكميه وارجع لك حبيبتي، وانا بفصله كده هوريهولك انا بفصله ازاي. بصي يا حبيبتي، هتمسكي الورقه دي تتنيها كده من عند العرق، والورقه دي كده زيها من عند العرق كده. بصوا كده كده كده، هتعملوهم كده اهو، وتعملوهم مقصبع. وتيجي عند العرق ده تقطعيها كده. بصي اهي، بصوا عملنا كام ورقه. تعملي ايه، تعملي كده. الطريقه دي جميله وهتسهل عليكي كل حاجه. بصي اهي، تحطي دي على دي كده، وتحطي دي كده، تعملي كده. بصي، بصوا عملنا كام سطر. بصي اهو، في دقايق، في دقايق هتشيلي دي كده. بصي، في دقايق، ولا هتملي ولا هتقولي كرومبا ولا مش الكرومبا. بصي اهي اهي، ودول اهم. بصي متنيه اتنين دي اهي اهي اهي.
بصي يا حبيبتي، انا بس ايه واحده واحده كده معاها. انا بس عايزه اوريكي حاجه تاني كمان عشان خاطر ايه اهي. بصي، 1 2 3 اهو. تشيلي العروق دي، هتحطي دي على دي كده اهي. وفي طريقه تانية انا هوريها لكم بس دي اسهل. هتشيلي العرق ده كده اهو. بصي طلعوا كام، بصي اعملي كده كده. اسهل حاجه لتقطيع الكرنب يا حبايبي. انا بس ايه عشان خاطر دول للبنات الصغيرين مش للناس الكبيره. الناس الكبيره عارفين كل حاجه يا حبايبي، دول البنات اللي هما ما بيعرفوش يقطعوا الكرنب بسرعه اهو. بصوا يا حبايبي اهو اهو اهو. بصوا عملنا كام، بصوا اهو. اوريكم بقى ايه واحده حاجه تانية كده انا بعملها بس كده اهو. وتعملي كده اهو. الورقه بتاعتك اهي على قد الصبع. بس انا بفضل الاولانيه احسن لان سريعه سريعه وهتخلصك بسرعه. اخلص بقيه الكميه واوريكم انا عملت ايه يا حبايبي. بصوا حبايبي انا عملت زي ما عملت لكم بس ما رضيتش. بصوا اهو اهو. هتعملي على قد ايه اهو. بصوا اهو حبايبي عشان خاطر ايه ما بكترش انا عشان ما تملوش مني يا حبايبي اهو. بصوا بصوا لو معاكي 10 كرنبات هتخلصيهم نفس الطريقه دي. عامله زي الرقاق اهو. ده للبنات المبتدئين عشان خاطر اللي مش بيعرفوا يعملوا الكرنب اهو. بصوا حبايبي انا بعمل ايه بقى. الورق الاخضر ده باخد ما برميهوش. بصوا انا عاملاه ازاي اهو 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 يا حبايبي. بصوا انا عاملاه ازاي، باخده احطه في قعر الحله من تحت عشان ما يحرقلكيش السطر اللي من تحت. بصي حطي واحده كده اهي، حطيها هنا كده اهو اهو. وكذلك اهو حطيها هنا كده. ماشي. نعمل ايه بقى، هتجيبي اكياس. انا عامله لكم كرومبايه بس انا لسه هفرز تاني عشان انا ايه بوريكم الطريقه اللي انا بعمل بيها. اعملي كده. انا هعمل طبق معاكم وهعمل الاثنين التانيين وبعد كده هوريه لكم في النهايه يا حبايبي. ماشي، على قد ما تقدري اعملي. هيبقى كده اهو بس انا هعمله. وده حبايبي بعد ما حطيته في اكياس انا جبت كرومبايه وفصلتها قدامكم. انا بعد كده هعمل لنفسي خزين رمضان ان عشنا وكلنا عمر. اعملوه بنفس الطريقه مش هياخد في ايدكم 10 دقايق. لو جبتي 10 كرومبات مش هياخد في ايدك. هترصي بقى ايه الورق الفاتح مع بعضه والغامق مع بعضه والمبيض مع بعض وتيجي من عند العروق تقطعي كده وتقطعي زي الرقاق كده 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 سطر قد كده يطلع لك في دقايق. وتجيبي يا حبايبي وتخزنه. والخضار بتاع الشتاء ده مسكر وجميل في كل الخضار وفي كل الفاكهه. وكل سنه وانتم طيبين يا حبايبي. واللي جاي ان شاء الله هفرز لكم البسله والفاصوليا الخضراء والقلقاس يا حبايبي ان شاء الله. كل يوم كده نعملوا حاجه مع بعض. حبايب قلبي ربنا ما يحرمني منكم ويخليكم ليا ويكبر بخاطركم زي ما انتم بتقولوا لي كلام حلو. الناس اللي بتخش لي وبتقول لي كلام حلو في الكومنتات ربنا ما يحرمني منكم ويخليكم ليا ناسي وعزوتي واهلي. بشكر اي حد قال لي كلمه حلوه. ربنا يخليكم يا رب، ما تحرمش منكم. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.